نعيما نعيما. بس لف يمين. حالك الله يجمل حالك حبيب حبيب. كيف بالله احسن من اللملط ذا الخميس والله زلطك انك زلطوه. لازم يا ولدي لازم يا ولدي تهون الله على نفسك. صح صح. تقرا اذكار حسن الصباح والمساء. ايوه حلو حلو حلو. الله والله نعيما الله شرايك الله حلو ايش رايك حسن؟ والله حلو والله. ايش رايك؟ لا صدق لا هو يبغى يشوف لحيتك، هو يبغى يقيمها صراحه. يبغى يشوف. اسوي خلينا نشوف. اوف اوف اوف. لا خلاص ولا عطى عطى يا ابشر عط. ايوه وعش. كيف اسمع اسمع تعال والله تعال انا يمسك تعال تعال اشوفك اليوم حزين. ليش حزين اليوم؟ ليش حزين؟ ولد ليش حزين؟ مشاكل والدنيا. ايش المشاكل اللي انت تمر فيها؟ اول مشكله تبي ترجع؟ اول مشاكل يا طول العمر السلامه. إيه؟ الجروب يا عندك اخي لازم تقرا على عمرك عشان يعني الواحد لا يخاف اله عليك الا يعني لا يجيك شيء. الله لا اله الا الله. طيب اسمع عشان اسلم. اسمع انت. صوت طهر. إيه، اشكرك. قسم بالله يا سالم احترامي وتقديري لك. الرجل هذا يشاخر بالليل. أول حاجة. يشاخر بالليل يا اخي ما صوته يا اخي. انا طلاق يا انا ما نمت لي يومين يا اخي. انت والله يا ابو سمره ابو سمره اسكت والله عم سوي نوم كيف معلوم. طيب اسمع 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 انت لك يومين. كم يوم يا ابو سمره بالله منفس. كم انا يوم؟ منفس والله. له يومين. من شخير الرجال. انا قلت له ترى سمعه اخذ اجازه مرضيه ما هي ايه من ريح الداء ومن شخيره. منو ريحه منو ريحه. الله يلعن اللي يلومه. الله يلعن اللي يلومه. وانا امر من علة هذا. الادمي تعبان نفسيا. اسفه دقيقه.